مونستر هانتر رايز هي لعبة تقمص الأدوار أكشن رول بلاينج جيم تم نشرها مؤخرا على البي سي في 12 من هذا الشهر لسنة 2022. هاي اللعبة نزلت سابقا من قبل كابكوم لمنصة نينتندو سويتش، وهي سادس إصدار من سلسلة لعبة مونستر هانتر. راح يتم إصدار المزيد من هذه اللعبة في منتصف هذه السنة 2022. في هذا الفيديو وهو الأول من سلسلة فيديوز راح يتم تحميلها على هاي القناة لمحبي اللعبة وأيضا للاعبين الجدد يلي حابين يتعرفوا على اللعبة أكثر قبل الشراء. راح أشارككم تجربتي الأولية في هذه اللعبة ويلي بتتضمن الفهم الأساسي والمبدئي وخطوات البدء فيها. أنا جونيور برحب فيكم وبرجو منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب إذا أعجبك الفيديو. يلا نبدأ. في البداية اللعبة بتطلب منك تنشئ الشخصية يلي بدك تلعب فيها، صياد ذكر أو صياد أنثى. بتعطيك اللعبة خيارات نوعا ما معمقة وجميلة بتنوعها، من قصة الشعر إلى لون البشرة وأعمق من هيك زي شكل المنخار أو التم أو العينين، وإذا حابب تحط تاتو كمان ما في مشكلة. ومن الأمور يلي بتقدر تغيرها كمان هي لون اللبس الداخلي للشخصية وأيضا صوت الشخصية. もっと強くなれ。お見事。よっしゃー。幸せいっぱい。最高だぜ。えいえいおう。 أيضا عندك الخيار في شكل المرافقين يلي معك، وزي ما عملت الشخصية وعدلت عليها رح تقدر تعدل على البالاموت والباليكو وتختار ألوانهم وبعض صفاتهم وخصائصهم. نعم، الكلب اسمه بالاموت والبسة اسمها باليكو. بعد ما تقدم اللعبة نفسها إلك وتحكي لك عن القرية شوي، اللعبة بتعطيك مهمة وهي تدريبية عن كيفية مجابهة الوحوش وقتالهم، وهي طبعا الأساس والمحتوى الرئيسي واللي راح تقضي أغلب وقتك عليه في الجيم. في البداية كنت أحس الضربات تقيلة وإنه التحكم بطيء نوعا ما، ولكن ما ننسى إنه الجيم بحد ذاتها فيها هاي الميكانيكية المتعمدة ليعرف اللاعب كيف يختار ضرباته ومتى يتفادى ضربات الوحش. وبنفس الوقت اللعبة بتعلمك كيف تقدر تسيطر على وحش في مجابهة وحش آخر، لتقدر تضرب عصفورين بحجر واحد، فبتضرب الاثنين ببعض تضعف واحد وبالتالي بتكون عليك نصف المهمة. المهمات اللي بتعطيك اياها اللعبة ايضا هي مهمة لتعليمك كيف بتصطاد الوحوش بدلا من انك تقتلها. لما تصطاد الوحش وما تقتله بتكون فرصتك بانك تاخذ مواد افضل واحسن من هذا الوحش اكبر. المهمة بصراحة ما كانت سهلة ابدا، ويلي صار معي اني اخطأت وقتلت الوحش بدل من اني اصطاده وامسكه. الطريقة كالتالي: تضرب الوحش لبين ما يبلش يتعب، وبعدها لازم تستخدم اشي اسمه شوك تراب. هي زي مصيدة لتقييد حركة الوحش لما بدعس عليها، وبعدها تستخدم قنبلة اسمها ترانك بومب تستخدمها على الوحش بعد ما يوقع بالمصيدة، وبهيك بتكون أتممت العملية بنجاح. بالنسبة للأسلحة ونمط القتال في هاي اللعبة هم 14 سلاح أو 14 نمط قتال مختلف. طبعا أكيد عدد الأسلحة وأشكالها وألوانها كتيرة، أنا ما وصلت لها لسه، لكن ال 14 نوع سلاح هم Great Sword, Sword and Shield, Lance, Hammer, Switch Axe, Insect Glaive, Heavy Bowgun, Long Sword, Dual Blade, Gun Lance, Hunting Horn, Charge Blade, Light Bowgun والبو. أنا شخصيا محتار بين اللايت بوغن والبو والإنسكت جليف. تقدر تختار يلي بيناسبك ويلي بيشجعك على اللعب أكتر، وأكيد كل واحد منهم له محاسنه وسيئاته. المهمات أو الكويستس في هاي اللعبة بتنقسم لقسمين. القسم الأول هي المهمات الفردية بتاخدها من الام بي سي يلي اسمها هينوا، وهي المهمات اللي بتخص القصة تاعت اللعبة يلي هي الفيليج كويستس، وهي مهمات بتنفذها لحالك ومش محتاج لاعبين آخرين. وأيضا من هذه المهمات كمان مهمات جانبية غير مرتبطة بالقصة وبتكون اختيارية، لكن أكيد إتمامها راح يساعدك في اللعبة. القسم الثاني من المهمات وهي المهمات الجماعية أو هاب كويست، يلي بتكون فيها النمط تعاوني مع لاعبين آخرين زيك
بتاخد هاي المهمات من الام بي سي اللي اسمها مينوتو. بتنقسم المهمات الجماعية لقسمين، لو رانك وهاي رانك. راح يتم شرحهم في فيديوهات تانية لاحقة في سلسلة فيديوهات هذه اللعبة على القناة. قبل ما تبلش بأي مهمة الأفضل إنك تاكل وجبة من الكانتين عشان ترفع من خصائص الشخصية مؤقتا وتقويه في الحملة وفي قتال الوحوش. وطبعا في أكثر من نوع وصنف للأكل، وكل صنف راح يبين لك شو بيعمل وشو خصائصه قبل ما تطلب. وبعد ما تتأكد انه كل اشي جاهز من معنويات وبفات للشخصية بالإضافة للتسليح الصحيح في كل مهمة، رح ننطلق في العالم المفتوح. طبعا على الطريق رح تصادف حشرات طائرة وبعضها بضوي، وهاي جدا مهمة لأنها بتعطي بفات للشخصية وبتقويك. كما انك ممكن تاخذ بعض المواد اللازمة لصناعة الأسلحة وغيرها يلي بتكون من عظام الحيوانات المتحللة على الأرض. وطبعا المرافقين يلي معك كل واحد له مهمة واكثر من وحده كمان، فالكلب يلي بتركبه كمان بحارب معك. وكمان القطة يمكن يكون إلها مهارات مختلفة بتساعدك في مهماتك. لما تقاتل الوحوش لازم تعرف السلاح يلي معك كيف بيتم استخدامه. فمثلا أنا معي البوغن، بضرب من بعيد وفيه له أنواع ذخيرة مش فقط نوع واحد. والتفادي في هاي اللعبة بتطلب بعض المهارات عشان ما تضل عرضة لضربات قوية، وخاصة إذا كان سلاحك ما في درع زي السورد اند شيلد واللانس. وكمان بتقدر تزرع الأفخاخ عشان لما يقرب منها الوحش ينفجر فيه وياكل دامج. ولما تموت الوحش لازم تروح على جثته وتاخذ المواد منه يلي بتلزمك واللي بتساعدك على إنشاء الدروع وأسلحة جديدة وقوية. وهاي هي فحوى اللعبة، الكور اسنس. رح تضل تقتل وتصنع أسلحة جديدة من الوحوش يلي بتقتلها. اللعبة بتتيح لك تنقل من نوع آخر في القتال وفي غير القتال، وهي الواير باج موفز. أخذت وقت شوي عشان أتعلم كيف أطلق الخيوط هاي بمهارة، وفعلا لما نجحت في إني أتقنها فهي مهارات مفيدة جدا وضرورية. وكل شخص بيقدر يعين مفاتيح تحكم معينة لهاي الحركات بما يناسب راحته وطريقة لعبه. نيجي للمادة الدسمة في هاي اللعبة، قتال الوحوش. أهم شي هو إنك تكون دائما مصر ومستمتع في قتالهم، لأنه رح تاخد وقت طويل نسبيا في كل وحش بتقابله. وهو زي ما قلت سابقا، اللعبة بترتكز على هاي الآلية وبشكل أساسي. وطبعا رح يساعدوك المرافقين يلي معك بالقتال، لكن لا تعتمد عليهم اعتماد كلي، لأنه أكيد ضرباتهم مش زي ضربتك، فهي أضعف وأقل تأثير. ورح يجي وقت والوحش يحاول الهرب منك، لازم تلحقه وما تضيع على نفسك التعب اللي تعبته كل فترة القتال. الوحش ممكن يركض لمسافات طويلة جدا، بدك تكون مستعد لخوض القتال مرة ومرتين وثلاثة. زي ما قلت لكم القتال رح ياخد وقته. ولازم دايما تتفقد الهيلث تبعك والاستامينا، وتستخدم القوارير المعالجة يلي معك يلي هي البوشنز، حتى ما تلاقي نفسك مهدد بفشل المهمة. وفي هاي المرحلة الوحش منهك وراح يموت، تاخد شوية هيلث ومنكمل. قضينا عن الوحش، وهلأ اجا وقت الدفع.
رح ناخد كل المواد من الوحش الميت، وبهيك بنكون زدنا في جعبتنا مواد أكتر لنصنع لنفسنا سلاح ودرع أقوى. هيك بنكون خلصنا المهمة ورح نرجع على القرية. رح نوقف الفيديو هاد لهون. أنا أكيد ما بقدر ألخص اللعبة كلها في ربع ساعة، لكن أرجو إني أكون وصلت لكم كيف تبلشوا في هاي اللعبة. راح أنزل فيديوهات تانية بخصوص هاي اللعبة. أرجو إنكم تكونوا استمتعتوا، ولا تبخلوا علي بلايك، وإذا حسيتوا إنه المحتوى عجبكم اشترك بالقناة، وبشوفكم عن قريب. السلام عليكم.